يلا يلا قرعة، اعطني قرعة. جلوس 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 جلوس، وقف. عادل مجيد الفوزان، منصة رقم 1. تكفون اجلس. حرك حرك حرك، وقف. محمد آل مسعود. برنس برنس برنس، سكت يا بندر شوي. يا برنس، ترى والله عارف اني برنس. يلا وقف. والله برنس. ومن ينوب عن خادم حميد؟ محمد الذهلي، تدرون؟ يا ذهلي ينوب عن عبد حرك. 5 ولا وقف اللي تبي. طيب صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على النبي. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على النبي محمد. ابغى اسمع بس صوت الشاشات بس. طيب طيب استريح يا راشد، اختاروا block، هدوء، استمتعوا يا اصحابي، استمتعوا. انا اقول 7. انا مبسوط اليوم في فلوس توزع لكم، والله مبسوط. وانت يا بندر يلا كم؟ محمد مسعود 7. بدأت مفاوضات بين الشباب. انا ما ادري بصراحة. انا ما ادري والله. انت يا ذهلي مرتاح على 8. وانت يا وشو؟ انت يا بندر. والله انا وجه خير ذا. والله انت وجه الخير. انت وجه الخير. 8. 8. لا لا 8. 8 خلاص 8. اذا طلع 7 كويس انا برجع. 8. وش دخلني اختيار مو لي انا؟ يلا يا عبد المجيد، عبد المجيد دز الشاشة. لا ما اشوف. دور خصم يعني انا ما اشوف، انا ما ادري. شوف كذا. انا ارفع نفسي والله. ابشر. سبت العمر. عبد المجيد الوزان، السؤال يقول الدبور. عبد المجيد، في أي دولة أقيمت الألعاب الأولمبية عام 2008؟ ألمانيا، الصين، إنجلترا. 2008؟ اي نعم. كنت صف كم من 2008؟ أتوقع ما طلعت على الدنيا. حبيته. طيب يا سعد، علي خصم انا؟ في أي دولة أقيمت الألعاب الأولمبية؟ الشباب مشاركة. تعرفها أنت أكيد؟ أعرفها. مشاورة. طيب مغامرة. تعرفها أنت؟ أعرفها. طيب الحين أنا لو شاركتك تشاركني؟ أنت 15 ثانية. أنا قلبي يقول الصين. 11 10 9. متأكد 100%؟ 8 7. مع المسعود. مع المسعود. الصين بالمشاركة مع محمد المسعود. اولمبياد صحيحة. ايوه يا رب يجيك سؤال يعرف جبت لنا. يا رب. اي صندوق؟ ايش رايك يا زميل؟ اي صندوق يا عبد المجيد؟ محمد انت تدخل بالبلح. انا وياك اذا بغينا. ايش رايك؟ 3. يلا 1 1. انا فالخير ان شاء الله. 3 3. بسم الله 3. صندوق 3. افتحوا لنا صندوق 3. يا رب. قسم بالله يا مسعود. جماعة الخير ترى هذا كلام راشد بنشوف. ايه علمه. يلا برزق حلال. لا تفتح طيب الحين. عليك خير ان شاء الله. شبك لبيك. عطنا ان شاء الله. ما تحرك. ترى المناعة عندي ضعيف ب 2008 مولود. 600 ريال. بغى ينصرع يقول تكفى مناعتي ضعيفة. يلا محمد المسعود، نبدأ معك محمد. عطنا السؤال حق محمد. يلا يا الوافي. السؤال يقول ما هو الرمز الكيميائي للفسفور؟ K P P A. يا ابوي فحيح. فحيح سرج كيمياء. انا وش سويت انا؟ يا محمد المسعود، يا محمد اختار ولا تبيني معك؟ اصبر. انت تعرف الجواب؟ نعم ان شاء الله. صالح ان شاء الله اجابه حقيقية. عندك يا صالح. انا بعد اعرفها ترى. لا ابي اجابه صدقيه يا اخي، لازم اسمك على لساني. مشاركة مغامرة بسرعة، عندك وقت. مشاركة مغامرة وايضا مشاوره. عندك انت حقيقية ولا شك؟ لا لا والله حقيقية. حقيقية؟ حقيقية باذن الله. مع الذهلي. مشاركة مع محمد الذهلي. ال P باذن الله. ال P. ال P 2. ال P. ال P خطأ. اجابه صح. صحيحه. اختار صندوق. 1 1 1 4. ها عطني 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 عطني. صح خلاص. خذ 1 1 1 1 1. صندوق 1. صندوق 1. وش فيه تكفى؟ اها صندوق 1. ونشوف صندوق 1. كن متفائل. ترى المكان عندك فيه فال طيب، المكان عندك يا محمد المسعود. سم. المكان اللي عندك فيه فال طيب ان شاء الله. في واحد من خذ من عندك هامور. اللي اخذ الهامور يستاهل. 600. ما شاء الله ما شاء الله. محمد المسعود ياخذ 600 ريال. تستاهل يا مسعود تستاهل. يلا بندر ولا ترجع. لا لا عفوا. محمد ينوب عن خالد المحميد. يلا يا محمد، السؤال يقول أين تقع مدينة بتراء؟ سوريا، العراق، الأردن؟ تعرفها عدد خاص. جاوب جاوب جاوب. يلا جاوب. الأردن. الأردن. إجابة صحيحة. أحسنت. أربعة. صندوق أربعة. صندوق أربعة يختار محمد. يا رب خلود. الله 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 الله. يا محمد وسلام عليك يا محمد. 320 ريال يا محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طيب يستاهل خلود يستاهل. طبعا خالد محمد ما يبلك ها؟ نعم نعم. لا تزف الرجال. والله اتمنى اكثر لخالد. يستاهل يستاهل. يلا يا بندر السؤال يقول يا بندر. الله ييسر اموره يا رب. يا طيب الذكر. كل شخص يفكر في تغيير العالم ولكن لا احد يفكر في تغيير نفسه. توماس اديسون، سقراط، سليمان الحكيم. جاني ما جاك يا ابو فيصل. طيب وقف وقف تكفى وقف الكاميرا. وش الكاميرا؟ وش ما وقف وقف نزل الشاشة. يلا مشاركة، مغامرة، مشاوره و تعرف الجواب ذهلي؟ انا اشك. انا اشك بنسبة كبيرة. لا تشكون ولا شيء. 20 ثانية عندك. انت اقول شاور الجميع. ها مشاركة، مشاوره، شاور. ها شاور الجميع. بسرعة بسرعة يا محمد. يا بندر بندر 10 ثواني. 9 8 7. يلا يا رب يا كريم، يلا يا رب، يلا يا رب يا كريم، يلا. سقراط. ها سقراط. ها الإجابة وش توماس؟ صح توماس. وش؟ ارجع يا ارجع بندر. وش الإجابة؟ ارجع يا وش الإجابة؟ وش الإجابة؟ بس توماس اديسون هو صاحب المقولة. لأن أصلا أيام سقراط. يا أخي تقول شاك، عطني أكيد. ما كانوا يفكرون بالعالم أصلا. خلاص. ايش فيه؟ اثنين ايش فيه؟ ايش في صندوق اثنين؟ 320. ما حد يعرف صندوق اثنين. شكرا لكم.